نبقى دائما في سلسلة أهم الأسئلة التي تطرح في الفروض والاختبارات الخاصة بالدوال. كما تلاحظون لدينا دالة f، طبعا حيث f ل x تساوي 3 x زائد 5 على x زائد 2. السؤال الأول: عين مجموعة تعريف الدالة f. ما ننساوش كلمة الحل. السؤال الأول: تعيين مجموعة تعريف الدالة f. جيد. طبعا الدالة f دالة كسرية، مجموعة تعريف دالة كسرية يجب أن يكون المقام لا يساوي صفر، ما نقدرش نقسم على صفر. صافي، x زائد 2 لا يساوي صفر، معناتها x لا يساوي زائد 2، نقولوها منا ناقص 2، سما x ما يساويليش ناقص 2، سما x هذا يقدر يساوي جميع الأعداد إلا العدد ناقص 2. صافي، D f نقدر نكتبها R، يعني مجموعة الأعداد الحقيقية، ونحيو منها العدد ناقص 2، أو نكتبها على شكل مجال، D f راح تكون من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص 2 مفتوح، اتحاد من ناقص 2 مفتوح إلى زائد ما لا نهاية. من بعد نروح لأهم سؤال، واش قال لي؟ عين العددان الحقيقيان A و B بحيث f ل x يساوي A زائد B على x زائد 2. السؤال الثاني وهو المهم: تعيين العددان الحقيقيان A و B بحيث f ل x يساوي A زائد B على x زائد 2. جيد. الآن واش نقول؟ f ل x يساوي A زائد B على x زائد 2. الخطوة الأولى اللي نديرها نوحد المقامات، يعني المقام المشترك هو x زائد 2. لماذا؟ لأنه في الأصل A هذا راهو A على 1 زائد B على x زائد 2. هاي نوحد المقامات، واش تولي لنا؟ سما A راح نضربها في x زائد 2 ونقسمها على x زائد 2 زائد B على x زائد 2. هذه الخطوة الأولى. الخطوة الثانية واش نديرو؟ نحطوهم على مقام فريد. ها هو المقام فريد x زائد 2، وهنا نوزع A في x تعطيني A x، ومن بعد A في 2 تعطيني 2 A، وما ننساش زائد B. شغل جمعت الكسرة واحتفظت بنفس المقام. الآن خرجت لي بلي f ل x تساوي A x زائد 2 A زائد B على x زائد 2. الآن كنت تلاحظوا بلي هذه هي نفسها اللي عطاها لي، هي 3 x زائد 5 على x زائد 2. الآن واش نقول؟ مادام هذه هي نفسها هذه، واش معناتها؟ هذه شغل فوتوكوبي تاع هذه، صورة طبق الأصل، فاهمين؟ صورة طبق الأصل. هذه نقول بالمطابقة نجد، مادام هذه هي نفسها هذه، شكون اللي مضروب في x هنا؟ كون نلاحظوا عندنا نفس المقام، شكون اللي مضروب في x هنا؟ هو ال A، صافي A يساوي. شكون اللي مضروب في x هنا؟ 3، صافي A يساوي 3. شكون اللي مش مضروب خلاص في x هنا؟ هو 2 A زائد B. شكون اللي مش مضروب خلاص في x هنا؟ هو 5. ال A تاعنا شحال لقيناه؟ 3، نعوضوه هنا تولي 2 في 3 زائد B يساوي 5. 2 في 3 6، صافي 6 زائد B يساوي 5. إذا B يساوي 5 و6 ننقلها للطرف الآخر واش تولي؟ ناقص 6. إذا B يساوي ناقص 1، ومنه f ل x تساوي A اللي هي 3 زائد B اللي هي ناقص 1 على x زائد 2. هاي f ل x. درك كي نحب نتاكد بلي خدمتي برك صحيحه، نتاكد داك هنا نتوقف، خلصت الاجابه. حبيت انا شغل نطمئن est-ce que خدمتي صحيحه ولا لا، نوحد المقامات تاع هذا ونشوف est-ce que نلقى هذه ولا ما نلقاهاش. سما 3 زائد ناقص 1 على x زائد 2 يساوي المقام المشترك هو x زائد 2، صافي 3 نضربها في x زائد 2 ونقسمها على x زائد 2 زائد ناقص 1 على x زائد 2 تساوي لي، ها هو نفس المقام x زائد 2، درك 3 في x 3 x و3 في 2 6، وما ننساش زائد ناقص 1 معناتها ناقص 1. واش تعطيني؟ 3 x 6 ناقص 1 5 على x زائد 2. بكل سهولة وبكل بساطه، وراني تاكدت صح باللي خدمتي صحيحه وال A وال B تاعي في زوج صحاح. ربي يوفقكم ان شاء الله وربي يوفقكم. ما تنساوناش like. سلام.